اخ يا شباب، والله العظيم الجنة بلا ناس ما بتنداس. شوفوا لي ال camp بعد ما فضي، طلعوا منه 250 شخص، ما ضل صوت لك، ما ضل صوت. العالم إلى ونس يعني ونس غير شكل. هلا بتفتلي بتروح بتجي ما في حدا، كم واحد بنعدوا على الاصابع ضل. هدول الغرف ثلاث ارباعهم صاروا فاضيات، الله العليم لوين بده يجي نقلنا ما بنعرف. سبحان الله يا شباب. روح اورجيكم، تعالوا تعالوا الصالة، الصالة محل ما كانوا يبركوا فيها الخلق ويلعبوا طابة. اي والله الجنة بلا ناس ما بتنداس. شوفوا اذا ما في ونس شغلتها فاضية. هنيك ملعب كرة الطائرة ما كان يهدي، كان فريقين وفريقين عزيقة بيستنوا يجي دورهم. وهون هذا المطعم كانوا بيركين فيه خلق خير الله، وصوت وبشر. سبحان الله سبحان الله. مثل ما لكم شايفين طلع ما في حدا. هدول الغرف المقابلنا ثلاث ارباعهم فاضيات، يعني من 400 شخص صفينا 70 شخص بهذا ال camp. سبحان الله. وهون كان على الشاشة هدول القلاطي كلها مليانة. سبحان الله، هالقلاطي كلها كانت مليانة والشاشة ما بتطفى. لا يدوم إلا وجهه الكريم. سبحان الله. ودور غسالات كنا نعلق عليه ونكسر الدنيا. على دوري وما دوري، هلا ما في حدا، ثلاث ارباع الغسالات فاضية مثل ما نكون شايفين. وهون كمان محل الجلي، محل الجلي ما في حدا. سبحان الله. شايف يا عمي ابو محمد، ما ضل بشر، ما ضل بشر. لنشوف وين بده يطلع نقلنا بقى. بدك حليب؟